من هفتا ما زكبرنا أمين مسدرا بيتنا ورقي كاب كسادن سقع صفر إجران ورق نجبر لنا نكون سدنا وهلنا أمين إذا بيهر تحقص بعنا أمين سرحنا يسلي أبيدنا يملأ لنا أمين مسألاتنا فكرنا أبحما بوتا خين ودق سدرا بيتنا عم بابانا دقنا يوري إلنا أمين صبو اسمعوا خبانا أمين موتي تراف خبانا أمين سلدنا يتوهلل سدرا بيتنا بقنا حقوسات خنو حسب لبنا يسمر لنا قد سدرا بيتنا يري لنا سلدنا وهلنا نبونا ندينا نخوني قبرنا سلدنا سرحنا مكينا قزا نسرحو قبر لنا آمين بلو آمين بلو مساء كاب كنت سلدنا نو وأمين جبها كل شيء سدت وسيخة كل عام خان صوبا يكونن سدت سد مخانين رس سقع زلنا كوف سقع زبنا سلنا وهلنا سدرا بيتنا هنكون نفسنا هنكون مثلنا انبي مو بين خطاقعي ما حزا هو تيام ما حزا خن سدرا بيتهم كذا سري حدو كانوا تيا وأتات يا محزا أنا قال مشمو ولا حنت كي جبرت لنا الديار أيوة بلو جزاك بهال ده سيب لك أي بلكاني كم محزا خزوة سخيا كم أخت كون لك الجنات كترقيا لك هي محزا خير أخت كتل لك محزا حما أنت هلت كم محزا حما قد فيها لك سلدا وهلا سدرا بيتا تخون محزا كتحزن لكم ميا أوكي جود نايت حبايب قلبي كلاتكم سسنايو الرقا عاوين اشتانية واللي ما آمين الخمرة وتحزب بلوان حنت ملاخت زم حلالف إذا سكرين زري عازلنا حفتنا بخيات سلازنا ورأيه ودي أزي وروهونا لما كنا مستسغلت قرشانا موبايلا يموسي دمون كحز ورقت مسولا مسحازت موبايلاتو ستلو أبانكوري دا غرشا وزيعتهم تلا جراشي تفلتي لاف أبزودني أتوبتها مسبز حاجن مسوردت كنت رديوا مالتي كنت يعبس السخيديو كأول زي اسمه حجال اللي قال يخونن بتشاجن إكزابير عملك حلونا إلى بهالزيم عدي سوا بتشاز قباز الله يخونن أبتقرايته وناليو زقت أمانة الحوات بماس ميديا يصحف عين من بتشاز حفتنا إكزابير عملك لي حسوة تنجري عدلنا تشاو